جماعة الخير، نحن سوريين ونحن بنلوم العالم ليش ما عم يساعدوا السوريين. إذا كل واحد بادر يساعد هالسوريين، هي أهاليكم على الحدود وبالأراضي نايمين، والألمان والأوروبيين عم ياخذوا لهم مي وأكل وشرب، ونحن عايشين بأوروبا. الشباب اللي عايش بأوروبا، الناس اللي عايشة بأوروبا ما عم تساعد أهل السوريين. لا تعذبوا غيركم إذا ما ساعدوا السوريين. نحن خلينا كل واحد يبادر من عنده. هي أنا بادرت، أنا وأصدقائي وأهلي اللي نحسن عليه، لو ربطة خبز، لو لقمة تعطيهم لأهلك السوريين مشان ترفع راسك قدام الناس. الناس عم تقدم مساعدات الناس عم تيجي قدام السوريين، ألمان عم يجوا قدام السوريين عم يعطوهم كاسة مي، وانتم قاعدين ببيوتكم عم تتفرجوا على التلفزيونات عليهم. أتمنى منكم إنه تتحركوا، كل واحد لو ربطة خبز، لو لقمة، تطلعوا ساعدوا أهلكم. هلا أنا طالع على بودابست 1200 كيلو متر، بدي أطلع من ألمانيا لبودابست بس أوصل لأطفال سوريا وأهل سوريا لقمة الخبز. أنا أولى من الألماني وأولى من أي إنسان عربي ولا كان كردي ولا شو ما يكون دينه. أنا في أطفال جوعانة، ساعدوهم ساعدوهم، لا تطلبوا من غير. أنا بطلب من كل سوري وكل واحد شريف عربي ألماني شو ما يكون دينه يساعده. وشكرا لكم، واللي بده يساعد يستعجل خليه يساعد.